السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. نلقاكم هذا الفيديو بصحة واحوال طيبة، وكيف ما العادة تقضيه ديال شهر 12 ان شاء الله. هانتوما كيف كتشوفوا، يلاه دخلت دابا من الزنقه، جيت نبارطاجي معكم التقضيه هي الاولى عاد نستفها ان شاء الله. المهم ها هي. الى بقى ليا الوقت نحاول نبارطاجي معكم حتى الاثمنه، بزاف اللي طلبوني في الفيديو اللي فات ديال التقضيه اللي فاتت زعما على الاثمنه. المهم نبداو على بركة الله. هاد السلوفه الاول فيه داك التقضيه ديال هكا القطنيه. هذا عندي هنا الشوفون. المهم انا كنجيب داكشي اللي كنحتاج اللي كنستعمل، وكيف قلت لكم ما كنحاولش نكثر، كناخذ الحاجة اللي تكفاني. عندي هنا كيف قلت لكم الشوفان، هنا كسكسو غيبان لكم هنا راه غير تقريبا جبت غير نص كيلو حيت مازال ليا الباكيه تقريبا عامرة. عندي سميده بيضاء، عندي هذا الروز glacé، ما جبتش الروز العادي حيت déjà مازال عندي. اللوبيا حتى هي جبت غير قياس قليل مازال عندي. انا قلت لكم في الفيديو اللي فات ما كنستعملوش القطنيه بزاف، يلا مرة ولا جوج في الشهر. وعندي السميده الصفراء حتى هي جبت منها كيلو. عندي هنا جوج ديال هاد ماشي الطون، هادو الاسقمري اللي قلت لكم زوين كنديروا les sandwichs لبنتي. هذا عندي هنا ضامه ديال البنه، عندي كنستعمل انا السمن وديال البكري. عندي الخمارات، الطحينه هو جبت هاد المرة ديال 10 كيلو، صراحة اول مرة مولفه كنجيب غير ديال 5 مع العجينة، وهذا مبقاش كي زعما كيكفى. هادي السنيده، جبت العطريه، عندي بزار تحميره خرقوم وسكينجبير. déjà عندي الثومه والقرفه جبتهم المرة اللي فاتت، القزبوريه بساوي الثومه الشهر اللي فات. عندي هنا الفرماج، كنجيب باكية كاملة ديال 96 كندير فيها هكا شهرين. هادو مينورات بابيجيني، عندي هنا الزيت. صراحة كنجيب غير يطرو كيكفاني في الشهر حيت déjà كيكون باقي ليا من الشهر اللي فات. الحليب حتى هو غير لدابا باقي عندي. كنجيب اساي، كنجيب جوج باكية على حساب شنو باقي ليا، باكية تقريبا عامرة الاخرى، يعني هذه كافيه. قلت لكم عندي خمارة فاني كاكاو ها هما. هذا الفرماج ديال les sandwichs، مايونيز، عندي هنا كيتشوب. هذا هو كديرو بنتي هاكي، خليتها مسالي ما طيبتها خليتها. جبت انا مع القطنيه ما صورتش في الاول، حمص، وهذه شوية ديال البليون. بالنسبة للسكر نقاد لكم على التليفون باش يبان مزيان. بالنسبة للسكر كنستعمل السنيده بحال دابا هذه كدوز ليا هكا شهرين لحقاش ما كنعمرش بها هكا اتاي. هذه كناخذ باكية كبيرة ديال 5، دابا راه باقي ليا تقريبا شي جوج ولا 3، غير 6 واحد صافي. هاد الدار السوس هذا شفتو غير هكا شي حاجة flan حتى هما دابا الحال بارد، يعني غير هادو نستعملو مزيان. عندي هاد طاكيتي حتى هي كندير غير وحده ديال نص كيلو وكيبقى لي مازال منها صافي. هاد الموتزاريلا هذا داكشي ديال السقاطه ما بقيتش في محل، داكشي داك الحليب عارفين اني كناخذ هاد الحليب هذا بزاف ما بقيتش بقى واحد صافي. هاد الدانون هذا ديال الجبل زوين صافي. داكشي اصلا كيتشرى كل يومين 3 ايام، ماشي زعما تعاود دابا. الملحة ديال الهيمالايا ما لقيتهاش، ديال ديك اللي كنشارك معكم ديال الباكيه ديال الكيلو، حتى ناخذها نشتري هذه باش نديباني بها دابا. وجبت هذا، انا كنستعمل صراحة هذا ديال المصبانه اوتوماتيك. ديال 3 كيلو اوني. صافي جبت هنايا الصابون البلدي نخليه بوحدو. جبت هذا التيد ديال هادو غير التيد ديال المصبانه عادية، mais انا كنديرو غير هكا باش ندوز شي حاجة بيدي هكا. وعندي هاد الصابون هذا ديال اليدين، هذا ديال الحامض. جبت هاد الصابونيات هادو ديال الصبار. جبت هادي ديال الماعن. صافي هادي ديال الخيار dentifrice. صافي وهادو الصابون ديال الحجرة كنجيب جوج ولا ثلاثة كنصدر بهم الحوايج ديال ولدي. وصافي ضروري هذا ضروري ومؤكد البيض، البلاطو ديال البيض ضروري. البيض حنا عندنا هذا ما تيكفاش في الشهر، حقاش يوميا هكا خصنا نسلقو الدراري، خصنا نطيبو منو انا نديرو هكا كيكات حليوات فهمتو، يعني بلاطو يلاه كيجي. صافي هذا ما كان. عقلتو كنت في التقديه اللي فاتت شاركت معكم هاد الشقة، قلت لكم غنجربو. صراحة ما كنت شاركت معكم هذا داك الاول، ترجعوا الفيديو اللي فات غتشوفوا. صراحة داك الاول اللي في القرعة ديال الزاج جاني حسن، هذا شوية حلو على الاخر، وصراحة شوية سايح بزاف بحال كتشوفوا بحال ميدم بحال مزيت فهمتوا، mais ما عجبنيش. هانتوما تشوفوا باقي عامر ياك الشهر اللي فات يلاه تكلم منه غير واحد شوية، ما عاودش خديته، يلاه يتسالى هذاك وصافي. صافي هذا ما كان. بغيت نوريكم الاثمنه. هانتوما دابا شاركت معكم التقديه كاملة. الا يبان لكم à part هادشي ديال المهم تحيدوا هادشي اللي غنقول لكم، هذا 7010 دراهم، 7010 دراهم التقديه. ما فيهاش هاد اوني ديال المصبانه، ما فيهاش هادي، ما فيهاش هادي. هو هادشي ديال النظافة والصابون وديال السائل اليدي، صابون بلدي. المهم هاد الصابون الحجرة ديال العادي ما داخلش فيه، يعني هادشي ديال شفتو من واحد الحانوت اخر 110 دراهم، 110 دراهم. وهاد التقديه هادي كاملة ب 7010 دراهم، يعني ال total كيجي ب 9020 درهم. هادشي كامل دابا كيتقام ب 9020 درهم. شفتو 7020 درهم ما معاهاش هاد لي هاد دانونات وهادو تا شفتو من بلاصة اخرى. شفتو هاد 7010 دراهم فيها التقديه كاملة، ما فيهاش الا الحليب وهاد الدانون هذا، يعني ال total كيبقى هادشي كامل بواحد 9600 ريال. شفتو هاد التقديه كاملة اللي كتشوفوا ما شاء الله اللهم بارك، الله يرزق كل واحد من حيث يحتسب ومن حيث لا يحتسب. شفتو كاملة كتبقى ب 9600 ريال. الا بغيتو ندير لكم ان شاء الله واحد الفيديو اخر وكل produit نحطو لكم بالثمن ديالو. صراحة اثمنه مناسبة. انا صراحة ماشي من اللي كنمشي نتقدم من مرجان ولا من بيم ولا من شي حاجة، حيت حدايا ما شاء الله الهريات بزاف، الحوانت ديال المحلات ديال الماعن ديال النظافة، عرفتو حدا الدار. يعني كنخرج كندخل المحل ديال النظافة كناخذ هادشي ديال المواد التصبين ديال معطر الجو هكا اي حاجة بغيتها موجودة، الماعن كذلك، وحتى الهريات. الا شفتوا دابا الفيديو غنحطو لكم دابا يمكن حتى العشية، mais هاد التقديه راه مع الصباح الحوانت ما شاء الله خاويين. العطاره موجود، كناخذ العطريه. بالنسبة للعطريه déjà واش كنت ما عرفت واش كنت قلتها لكم ولا لا، العطريه كاملة كناخذها على يدي وكيطحنها ليا فهمتوا. داكشي ما شاء الله تيكون مزيان و fraîche. وهذا ما كان. ان شاء الله نحط لكم كيف قلت لكم كل حاجة بحال هكا في الوريقه بال détail، وتشوفوا نتوما شنو بان لكم الثمن طالع ولا نازل، وتشاركوني ارائكم. بطبيعة الحال التقضيه كتختلف من واحد لواحد، حيت كل واحد كياخذ داكشي اللي كيستعمل واللي كيحتاج. هذا ما كان. نقول لكم bye bye، ان شاء الله فيديو اخر وفيديو جديد. يلا bye bye.